مساء الخير. قصيدة لمحمود درويش. فرحا بشيء ما خفيف كنت أحتضن الصباح بقوة الإنشاد، فرحا بشيء ما خفيف كنت أحتضن الصباح بقوة الإنشاد. أمشي واثقا بخطاي، أمشي واثقا برؤاي. وحي ما يناديني تعال، كأنه إيماءة سحرية وكأنه حلم يدربني على أسراره لأكون سيد نجمتي في الليل، معتمدا على لغتي. أنا حلمي، أنا أم أمي في الرؤى، وأبو أبي وابني أنا. فرحا بشيء ما خفي كان يحملني على آلاته الوترية الإنشاد، يسقلني ويسقلني كماس أميرة. ما لم يغنى الآن في هذا الصباح فلن يغنى. أعطنا يا حب فيضك كله لنخوض حرب العاطفيين الشريفة، فالمناخ ملائم والشمس تجحد في الصباح سلاحنا. يا حب لا هدف لنا إلا الهزيمة في حروبك، فانتصر، أنت انتصر، واسمع مديحك من ضحاياك، انتصر، سلمت يداك وعد إلينا خاسرين وسالمة. فرحا بشيء ما خفي كنت أمشي حالما بقصيدة زرقاء من سطرين، عن فرح خفيف الوزن مرئيا وسريا معا. من لا يحب الآن في هذا الصباح فلن يحب.